الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله والمستمعون الكرام، يسرني أن أتحدث إليكم اليوم عن الأخلاق الحسنة. إن حسن الخلق صفة من الصفات العظيمة وعمل من محاسن الأعمال، من اتصف به فقد من الله عليه، رزقه بخير ما رزق الله العباد. أيها المسلمون، حسن الخلق أوصى النبي صلى الله عليه وسلم به أصحابه وأكد به أمته. يقول عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: إن معاذ بن جبل رضي الله عنه أراد سفرا فقال: يا نبي الله أوصني. قال: اعبد الله ولا تشرك بالله شيئا. قال: يا نبي الله زدني. قال: إذا أسأت فاحسن. قال: يا نبي الله زدني. قال: استقم ولتحسن خلقك. أحبتي في الله، حسن الخلق هو كف الأذى وطلاقة الوجه وقلة النفور وبذل المعروف وسلامة القلوب من الأذى والشرور. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. يا عباد الله، المسلمون فتحوا بلاد الإسلامية لم تتحرك إليها جيوش ولم تزلزل بها عروش ولم ترفع بها سيف ولا رمح، بل تجار صالحون بأخلاقهم حققوا الفتح فكان فتحا خلقيا. ذهبوا يتعاملون بالدرهم والدينار فحقق الله لهم بأخلاقهم الانتصار. ولكن اليوم افتقدنا كثيرا من الأخلاق الحميدة. فأين حب الوفاء؟ أين الصدق والإخاء مع الخدم والضعفاء؟ أين العدل مع العمال والفقراء؟ أين بر الوالدين؟ أين حقوق الأقارب والجيران؟ أين معاشرة الناس والحفاوة والوفاء؟ أين أداء الأمانة؟ أين معاشرة الزوجة بإكرام والاحترام؟ أين الوفاء؟ أين صدق الكلام؟ أين طيب الكلام؟ أين إفشاء السلامة؟ يا أيها المسلمون، إن الحسن الخلق عبادة، بل إن ثواب بعضه قد يفوق ثواب كثير من الأخلاق العبادة. إن إلقاء السلام عبادة، عيادة المريض عبادة، زيارة الأخ في الله عبادة، تبسمك في وجه أخيك صدقة، الكلمة الطيبة صدقة، مسح رأس يتيم عبادة، صلة الرحم عبادة. فما أعظمها من تجارة وما ألذها من سعادة غفل عنها أكثر الناس فحرموا نفعها وآثارها. نسأل الله العافية. وأخيرا أن نسأل الله تعالى على دين الإسلام والتخلق بمكارم الأخلاق. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.